صباح الخير البنات، والله يصبحكم بالخير. J'espère راكم بخير وعلى خير. الحجله ها طاجين تاعك تاع الزيتون بالحمص والزروديه. Bon les filles، راني درت شوية تاع زيت زيتون. هاو le poulet غسلته نقيتو، هاويله البصل les filles، les oignons، voilà je les ai découpés en petits morceaux. Tomates et ail تاني coupé en petits morceaux. نديرو الملح. الملح ما تكتروش parce que déjà الزيتون مالح. Une petite cuillère de poivre. شوية تاع سكنجبير. Ail moulu. شوية تاع راس الحانوت. شوية تاع هريسه، نزيدو شوية باش تجي حارة. Voilà نخلطو. وخلوها تتقلى les filles. On va la laisser mijoter في البصل et les tomates et de l'ail pendant une dizaine de minutes. Voilà البنات، ça fait à peu près un peu plus de 10 minutes que الدجاجة تاعي راهي تطيب في هذوك الطوماطيش والبصل والثوم و les épices. دروك شندير هنايا؟ درت une cuillère de tomate concentrée وهذا الرند. Bon نديره نزيد voilà parce qu'on n'a pas besoin de beaucoup de sauce. زدت هذا تاع ما. Après البنات زدت الحمص، راني دايرته نص طياب parce que راكم عارفين le poulet ما يشدش طياب بزاف. Alors هذا راه نص طياب ثاني نديرو هنا. Voilà. ونخلو le poulet راكم عارفين هذا poulet صغير ياك dans 20 minutes à peu près ça y est يكون طاب. 20 minutes يكون déjà قضينا فيه صالحه. Voilà نخلوه يطيب هاد la vingtaine de minutes، ومن بعد كي يطيب le poulet تاعنا ويطيب الحمص نروحو les étapes جايين. ها الحاجة تقولي ما درتلكش الزيتون. Voilà البنات راهي تقريبا الدجاجة طابت. Désolée pour la vapeur. راني قطعت les carottes تاوعي en rondelles نزيدهم، و les carottes هما اللي غادي يطلقوا ديك الحلاوة et le jus de carotte تاعهم. C'est très très bon avec les carottes. جربوها vous allez voir. Bon, le poulet, je vais pas tarder à l'enlever. Et انا même ندير des champignons avec les في الطاجين تاع الزيتون كيما كيجي شباب. تاع اليوم ما نديرش. Voilà ونخلو ياك الدجاجة نزيدها 10 minutes ونقلعها، et les carottes نخليهم يطيبوا مع الحمص. Voilà البنات خلاص le poulet ça y est il est cuit. غادي نقلعو. تبقى لنا les carottes. غندوق الحمص la table. نزيدو نخلو les carottes يطيبو. Voilà ها وين الزيتون تاعي نديره. انايا الزيتون ما نطبخوش، انا الزيتون نبيته في الماء شوية سكر والرند، الصباح يصبح علامة. هذاك الماء والرند والسكر يقلع له كاع داك الملح. والبنات اللي هنايا في فرنسا شرو الزيتون تاع داك البقال تاع كيلو تاع ليدوغ، هذاك يجي شباب. ونزيدو نخلوه يطيب une petite، parce que الزيتون كما يقولوا شواب يقولك ما عندوش الصحة. زيتون 10 minutes, un petit quart d'heure, le temps aussi الزروديه تاني طيب مليح. Ça sera prêt, je reviens vers vous les filles. Voilà البنات ها هو الطويجين طاب، طاجين تاع الشيبانيه طاب. Franchement انا نبغي كيما هكا الزيتون، هذا الزيتون تاعنا تاع الجزائر، ونبغي تاني الزيتون اللي يديروه المغاربة مع الدغميره والكبده. وهاوينا تاني حنايا la sauce pardon كي تطحني لها البصله. Voilà شو كي تجي عاقده باش نغمسو. Voilà الحاجله j'espère que moi je le fais pour toutes les filles, mais c'est الحاجله qui l'a demandé. ها وين الطاجين تاعي كي نحط نوريكم الطبسي كي نحط. Et j'espère que عجبكم هذا الطويجين. Voilà الحاجله راني نحط لك في حقك اختي. وراني ندير لكم en direct، ni montage ni ديك ni جيبك. Voilà l'assiette تاعك الحاجة. Voilà هذا هو الطبيسي. نتمنى يكون عجبكم. Voilà ها نديرها لكم في زيتون بالمرقه والحمص والزروديه وجويجه. Et je vous aime les filles. Voilà دروك تشوفوني راني حالتي حاله. Ben, je vous fais de gros bisous et j'espère que ça vous a plu. Et je vous dis à très très bientôt. شوفوا كي راني doublée. À ce soir إن شاء الله. C'est à toi الحجلة. شوفي حساش عاد قلتها من خطرة. Bisous.